تقول منظمة الصحة العالمية أن هذه اللقاحات تنقذ ملايين الأرواح سنوياً، وتؤكد أن تطوير لقاحات آمنة وفعالة ضد كوفيد-19 خطوة كبيرة إلى الأمام في الجهد العالمي لإنهاء الجائحة والعودة إلى القيام بمزيد من الأنشطة التي نستمتع بها مع أحبائنا، في الوقت الذي يسأل فيه ملايين البشر حول العالم كيف تعمل لقاحات كوفيد-19؟ وهل تلك اللقاحات آمنة؟ وكيف طورت لقاحات كوفيد-19 بهذه السرعة الكبيرة؟ وأي من لقاحات كوفيد-19 هو الأفضل لي؟ وهل ستكون تلك اللقاحات فعالة ضد النسخ المتحورة الجديدة من الفيروس؟ ومن يجب أن يتلقى اللقاح أولاً؟ ومتى يتعين الامتناع عن تلقي هذا اللقاح؟ وهل يجب أن أتلقى لقاحاً إذا كنت قد أصبت سابقاً بكوفيد-19؟ وهل يمكن لتلك اللقاحات أن تؤثر على الخصوبة؟ وهل ينبغي أن يحصل الأطفال على تلك اللقاحات؟ وللأسف الشديد معلومات غير دقيقة تنشر على شبكة الإنترنت حول هذه اللقاحات وضع البشر في حيرة من أمرهم. وأمام هذه الحيرة خرجنا لكم بهذا الفيديو لنلجأ إلى الطبيعة وإلى الهبات الربانية العظيمة التي قد تكون سلاحاً من الأسلحة التي يمكن أن نستخدمها في مواجهة هذا الوباء ومتحوراته. والهدف الذي يجب علينا أن نضعه نصب أعيننا في هذه المرحلة الحساسة هو المحافظة على جهاز المناعة والعمل على تنقية الرئتين والممرات الهوائية من البكتيريا والفيروسات، وإرسال الأجسام المضادة وخلايا الدم البيضاء إلى مجرى الدم، وإبطاء معدلات إفراز هرمونات التوتر. وبالمحصلة يتسم جهازك المناعي عزيزي المشاهد بدرجة عالية من التعقيد تتماشى مع وظائفه المتعددة، وهي أساساً تأهيل هذا الجسد لمقاومة الأجسام المسببة للأمراض والتعامل تلقائيا مع أي مشاكل صحية عند حدوثها. وربما لا يوجد وقت أفضل من الآن للتمتع بجسد قادر على مكافحة الأمراض والعدوى، وذلك لمقاومة عدوى فيروس كورونا وامتلاك مناعة قوية وجسم متوازن، مسألة مهمة نظراً إلى أنه بهذه الطريقة يمكنك أن تتعامل مع جميع مسببات الأمراض والوقاية منها وتخفيف أعراضها في حال الإصابة، إذ يشكل جهازك المناعي نظاماً دفاعياً يحمي جسمك من الأمراض، يتكون من مجموعة خلايا وأنسجة وأعضاء تعمل معاً كفريق واحد مهمته الأساسية أن يدافع عنك ضد العوامل الخارجية والالتهابات. هذا لا يعني أن تقف أنت مكتوف الأيدي وتترك جهازك المناعي يكافح لوحده، يجب عليك أن تتدخل، وخير ما يمكن أن تتدخل به لتدعيم عمل هذه المناعة هو بعض الأغذية والمشروبات الطبيعية التي سنستحضر جزءاً من أهمها في هذا الفيديو الجديد عبر معرفة وأكثر. اللبنة الأساسية هي الحصول على المغذيات الدقيقة والفيتامينات والمعادن، ونتحدث هنا عن أهمية فيتامين سي في هذه المرحلة وأهمية فيتامين إي إلى جانب فيتامين د والزنك. وهذه المغذيات الدقيقة ضرورية لضمان الأداء الجيد للجهاز المناعي، وتلعب دورا حيويا في تعزيز الصحة والعافية التغذوية. ويمكن أن يحصل العديد منا على تلك الفيتامينات من خلال المكملات الغذائية التي يتناولها من خلال استشاري التغذية العلاجية. ولكن وفي ذات الوقت ولمن لا يستطيع الحصول على تلك المكملات بين أيدينا هبات ربانية يجب أن نستحضرها في عز هذه الأزمة: مصادر فيتامين سي الطبيعية. ويوجد هذا الفيتامين المهم في تدعيم جهاز المناعة في مجموعة متنوعة من الفواكه والخضروات، ونستطيع أن نقول أن المصدر رقم 1 لفيتامين سي هو في ثمرة الجوافة والكيوي، إذ تحتوي الجوافة وفاكهة الكيوي على كميات وفيرة من فيتامين سي.
والعديد من المركبات التغذوية والمعادن المهمة التي ينبغي علينا أن نستحضر تناولها في هذه الفترة. يمكنك أن تكثف تناول الكيوي في الوقت الصحيح، وهو قبل تناول وجبة الغداء بساعتين على الأقل، فبهذا أنت تمد جسمك بفيتامين سي. وكما يحتوي الكيوي على الألياف والفلافونيد والكاروتينات التي تساعد في حماية الخلايا. ويجب أن تضمن ضمن نظامك الغذائي بعد تناول وجبة الغداء بساعتين كوبا من عصير الجوافة الذي يمكن تعزيزه بثمرة واحدة من الكيوي وتناول هذا العصير يوميا. كما يمكن الحصول على مصادر فيتامين سي الأخرى، وعلى رأسها البقدونس. ويمكن هنا تناول العصير الأخضر الذي يعد البقدونس من أبرز مكوناته. ويمكن عمل هذا العصير الأخضر بطريقة سهلة معتمدين على مصدر رائع من مصادر فيتامين سي، وهو الليمون بقشره ولبه، وإضافة أوراق البقدونس والماء، وخلط هذه المكونات في الخلاط الكهربائي وتناول هذا العصير على الفور، ويفضل تناوله دون تصفية. وإذا أردت أن تضيف طبقا من السلطة فننصحك أن تكثف استخدام الفلفل الأحمر والأخضر الحلو، إذ يحتوي الفلفل الأحمر الحلو على كميات وفيرة من فيتامين سي، وهو مصدر جيد لفيتامين ألف وفيتامينات بي المركبة والبوتاسيوم والفوسفور الركن الثاني. يعتبر فيتامين د واحدا من أهم الفيتامينات التي يحتاجها جسمك ليبقى في صحة جيدة ومناعة قوية. تفقد هذا الفيتامين من خلال إجراء فحوصات مخبرية، وبعد ذلك تعامل مع النتيجة بوعي. إذا كنت تعاني من نقص في فيتامين د فيمكن تناول هذا الفيتامين من خلال استشارة طبيب تغذية علاجية وأخذ الحقن أو الأقراص المناسبة. وينبغي عليك أن تدرك أن تلك الأقراص أو الحقن لن تجدي نفعا إذا لم يكن هناك مظلة لتفعيل عمل هذا الفيتامين داخل الجسم، والتي تعتمد في المقام الأول على النسبة الجيدة من الكوليسترول الجيد في جسم الإنسان. وهنا ننصحك بإضافة البيض إلى مائدتك على الأقل 3 مرات في الأسبوع. وينصح استشاري التغذية العلاجية الدكتور مازن السقة بضرورة تناول أحماض أوميغا 3 الدهنية من خلال المكملات الغذائية خلال فترة تفعيل فيتامين د. كما ينبغي الحرص على تناول مصادر الكي 2، ونتحدث هنا عن خيار كبد الدجاج، وبعد ذلك التعرض للشمس لمدة 20 إلى 25 دقيقة. الركن الثالث الزنك، له دور هام في عمل أكثر من 200 إنزيم، فهو ضروري لإنتاج البروتينات والأحماض النووية أي المادة الوراثية للخلايا، ويشارك في عمل هرمون الأنسولين في استهلاك الكربوهيدرات. تفقد نسبة الزنك في جسمك، وحاول أن تتناول الجرعة اليومية الموصى بها إذا كان هناك نقص. وإذا كنت تبحث عن أنواع الأطعمة التي تحتوي على الزنك فننصحك بالمحار أو الجمبري والقريدس. وإذا كنت تبحث عن مصادر نباتية فننصحك بتناول القرع العسلي وتكثيف تناوله ضمن النظام الغذائي. ويمكنك عمل كوب من عصير القرع العسلي، ويمكن تحسين المذاق بإضافة قطعة من المانجا وتحليته بالعسل. لن تجدي هذه الفيتامينات وهذه الأطعمة نفعا في حال عدم مقاومتك للتوتر، إذ يؤدي التوتر المزمن إلى إنتاج الكورتيزول بمستويات أعلى، وهو هرمون له كثير من الآثار السلبية في الجسم بما في ذلك إضعاف المناعة. وكذلك لن يجدي هذا نفعا في حال أنك تحرم جسمك من النوم الجيد. فيوصي معظم الخبراء في ظل هذه الأزمة بأن يراوح عدد ساعات النوم من 7 إلى 9 ساعات للحفاظ على الصحة. وقد ربطت العديد من الأبحاث بين اختلال النوم وضعف كفاءة الجهاز المناعي. انتبه لما تأكل في وجباتك الغذائية، ابتعد عن المدمرات الإنسانية، وعلى رأسها السكر الأبيض والدقيق الأبيض والزيوت المهدرجة والأطعمة المعلبة التي تحتوي على عدد كبير من الملونات والمواد الحافظة التي تضعف من جهاز المناعة وتتسبب بالعديد من المشكلات في جسم الإنسان. اعتمد في هذه الفترة على الأطعمة الطازجة، وتجنب الوجبات السريعة والأطعمة الدسمة، وتجنب أساليب الطبخ التي تفقد المواد الغذائية قيمتها. وسنترك لكم في صندوق الوصف
قائمة تشغيل أعدها الدكتور مازن السقا استشاري التغذية العلاجية بعنوان كيف نأكل بوعي، وفي الحقيقة أنه يقدم كنزا رائعا حول أساليب الطبخ التي تعزز القيم الغذائية فيما نأكل. أخيرا، إن الفواكه والخضروات ينبغي أن تمثل 100% من نظامنا الغذائي في هذه المرحلة، لأنها تحتوي على معظم العناصر الغذائية التي تحتاج إليها الخلايا المناعية على غرار الألياف ومضادات الأكسدة والفيتامينات المطلوبة. انتبهوا لصحتكم، فهي أمانة، والوقاية دائما خير من العلاج. يمكنكم متابعة سلسلة خاصة من المعلومات نقدمها عبر قناة معرفة وأكثر من خلال قائمة التشغيل المتروكة لكم في صندوق الوصف. نتمنى أن نالت هذه المعلومات إعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم أحمد وفريق عمل معرفة وأكثر.